هاي شنو راح؟ هذا الخايس المعفن الكلب، هذا الرحمن، شوف هذا الرحمن. حياكم الله مشاهدينا الكرام بحلقة جديدة من برنامجكم اليومي صوتكم، هذا البرنامج اللي انوجد بشاشة الرافدين حتى نسمع آرائكم وتعليقاتكم حول المواضيع والآراء اللي نريد نسمعها بمواضيعنا اللي نطرحها بكل حلقة. بداية نحب نذكر السادة المشاهدين أنه قناة الرافدين عندها تردد جديد، ترددنا على مدار القمر نايل سات 10727، فنتمنى من السادة المشاهدين يدخلون هذا التردد، أكرره 10727 على مدار القمر نايل سات حتى نظل مستمرين وياكم 24 على 24. أي شخص يحب يتصل بالبرنامج يقدر يتصل على أرقام البرنامج، الرقمين اللي تشوفوها أمامكم ذني أرقام مخصصة إلى داخل العراق، أي شخص من زاخو إلى الفاو يقدر يتصل بينا. أما الرقم اللي تشوفوه أو الأرقام اللي تشوفوها أسفل الشاشة ذني مخصصة إلى داخل العراق وخارج العراق على حد سواء، تقدرون تتصلون بينا على أي رقم من هاي الأرقام. أما هذا الرقم اللي تشوفوه أمامكم الآن هو مخصص لبرنامج الواتساب، ما أقدر أستقبل عليه أي اتصال، فأتمنى أنه تكون الرسالة مكتوبة على هذا الرقم، وأتمنى تكون متبوعة باسمكم ومكانكم حتى نقدر نقراها بالدقائق الأخيرة من حلقة هذا اليوم. الفيديو اللي شفتوه بعد شارة البداية هو دخول المتظاهرين لساحة الحبوبي في محافظة ذي قار. متظاهرين ناصرية اليوم رجعوا مرة ثانية، أحيوا التظاهرات ورجعوا اليوم بجمعة الناصرية ونددوا بالجرائم اللي ارتكبتها ميليشيات الصدر الأسبوع الماضي، وعادوا الأجواء مثل ما كانت في يوم الجمعة الماضية، ونصبوا خيام ونصبوا جوادر ونصبوا إعلانات وسموا الخائفون لا يصنعون الحرية. كان شعار هاي الجمعة هو الخائفون لا يصنعون الحرية، بوستر كبير وبصفها صور شهداء الناصرية. لكن اليوم يبدو أنه أتباع التيار الصدري ما كان بالهم فارغ إلى متظاهرين الناصرية، لأن هم الجمعة الماضية كانوا بالناصرية، هاي الجمعة اليوم كانوا بالتحرير، فهم اقتحموا ساحة التظاهر بساحة التحرير بالعاصمة بغداد، اعتدوا على المتظاهرين، وأن المتظاهرين عبروا عن رفضهم لرفع الخيام، وأشاروا إلى أن المتظاهرين رفعوا شعارات يناصرون فيها موقف المتظاهرين في ذي قار، وطالبوا بالكشف عن قتلة المتظاهرين في محافظة ذي قار، بالوقت اللي بيه اقتحم عناصر ميليشيا مقتدى الصدر الساحة، وأنه مسلحي الميليشيا اقتحموا الساحة خلال وقفة احتجاجية للتضامن مع مدينة الناصرية، وبدأوا يدورون على المنظمين لهذه الوقفة. وأشار الناشطون إلى أن العناصر المسلحة وكانوا يرتدون زي مدني، ما كانوا يرتدون زي عسكري، حاولوا اختطاف أحد الناشطين ومنعوا ترديد شعارات داعية إلى وحدة العراق وشعبه. السؤال هنا ليش أتباع التيار الصدري رفضوا أنه يرفع المتظاهرين شعار أنه العراق موحد؟ ليش رفضوا أنه ترديد شعارات تدعو إلى وحدة العراق ووحدة الشعب العراقي؟ والله هذا السؤال يعني ممكن أحد يجاوبني عليه. ليش أتباع مقتدى الصدر اليوم يرفضون هاي الشعارات؟ هاي الشعارات يعني تابعة إلى أجندة سياسية لو تابعة إلى دول الخارج؟ يعني اليوم وحدة العراق ممنوعة بالأجندة السياسية العراقية. اليوم المواطن اللي يطلع ويقول أنا أدعو إلى عراق موحد وكلا للتقسيم وكلا للطائفية، شنو العيب بيها؟ وصار وراها اكو تفريق الى تظاهرة بمحافظة البصرة، وتظاهرة انطلقت في ساحة اعتصام البصرة تأييدا لتظاهرات ذي قار، وأن القوات الأمنية قامت بتفريق التظاهرة وقاموا المتظاهرين بحرق الإطارات. وأهالي محافظة كربلاء سووا تظاهرة حاشدة من مجسر الضريبة باتجاه ساحة التربية، وتضامنوا بها مع المتظاهرين في محافظة ذي قار. وطالب متظاهرو كربلاء بنزع السلاح المنفلت بيد الميليشيات قبل إجراء الانتخابات والكشف عن قتلة المتظاهرين. وبمحافظة القادسية أهالي مدينة الديوانية بالمحافظة تظاهروا وقاموا بإطلاق تظاهرة من شارع المواكب إلى ساعة اعتصام الساعة، طالبوا بها بالكشف عن قتلة المتظاهرين ودعموا تظاهرات محافظة ذي قار. أما مدينة الكوت بمحافظة واسط طالبوا بتوفير الحماية إلى ساحات التظاهر في واسط وذي قار ومحاسبة المتسببين بقتل المتظاهرين. وهاي الجمعة سموها جمعة الناصرية. بغداد والمحافظات شهدت تظاهرات حاشدة تضامنا مع منتصبي ساحة حبوبي وتأكيدا على مواصلة الثورة حتى تحقيق الأهداف، أهداف الثورة. لكن اللي شغل الرأي السياسي العراقي اليوم اكو تظاهرات، اكو دعوات للكشف عن اسماء القتلة، اكو دعوات لكشف لمحاسبه قتله المتظاهرين، اكو دعوات لدعم ساحات التظاهر المتظاهرين، اكو وحده عراقية من جميع ساحات الاعتصام في كافة المحافظات العراقية. نباوع ونشوف السياسيين، مثلا سليم همزه عضو اللجنة القانونية بالبرلمان يقول قانون تمويل الانتخابات يخالف قانون الموازنة وهو مرفوض برلمانيا. عايف التظاهرات وعايف الشعب ومطالب الشعب والخدمات والرواتب والتوظيف والعقود وهاي الامور كلها ما هامته، هامة انه قانون الانتخابات يخالف قانون الموازنة. ليش؟ لان راح يصير بها صرف. عضو الحزب الديمقراطي الكردستاني عماد باجلان يقول انه الانتخابات المقبلة راح تكون ما بها قيمة، لانه بدون تفعيل المحكمة الاتحادية ومعالجة نقص عدد اعضائها ما راح تكون لها قيمة للانتخابات، وأنه مجلس النواب مطالب اليوم بإقرار قانون المحكمة الاتحادية أو تشريع جديد مبين أنه من غير الممكن المصادقة على الانتخابات أو النظر بالطعون بالانتخابات ما دام ماكو محكمة اتحادية. زين، أنتم تردون محكمة اتحادية حتى تفسر لكم مرة اللخ الكتلة الأكبر حسب الدستور اللي أنتم صدعتوا روسنا به حتى يفوز اللي أنتم تردوه؟ لو تردون محكمة اتحادية حتى تكون الانتخابات نزيهة وشريفة. زين، همنا مهام الشعب ومطالب الشعب والثورة، واكو اصرار على اجراء الانتخابات بموعدها، وهمنا الحكومة ما دايرة بال لا للمتظاهرين ولا للاعتداءات اللي دا يقوم بها التيار الصدري ولا تحركات اتباع التيار الصدري من ذي قار الى بغداد عبر محافظات هواية، طابة سيطرات هواية، شايلين اسلحة، هاي ما هم احد. اللجنة المالية النيابية كشفت عن فساد جديد بجباية أموال عقارات الدولة. عضو اللجنة أحمد الصفار شو يقول؟ يقول أنه بعض عقارات الدولة مدى تجيب 1,000,000 دينار سنوي إلى خزينة الدولة، وأنه جميع الحكومات المتعاقبة ما خلت رؤية مالية لتعظيم إيرادات الدولة، وأنه رؤساء الوزراء اللي جوي على حكم العراق فكروا بالانتخابات وما فكروا بالاقتصاد وما تعاملوا مع الأوضاع المالية للعراق. همين دا يفكر بالفلوس ودا يفكر بعقارات الدولة شلون يقدرون يبيعوها حتى يستفادون من عندها، علما انه هي مو ملك لهم. اما لجنة النزاهة النيابية ما قالت انه احنا عندنا فساد بالكهرباء، ولا قالت عندنا عقود ما تشتغل، ولا قالت عندنا محطات طاقة او توليد طاقة كهربائية ما تشتغل، ولا محطات غاز ما تشتغل، ولا النفط عندنا تعبان او البنزين او الغاز شلون دا ينباع بالعراق، هاي ما فكرت فيها. بس قالت اكو فساد واتفاق مسبق بين محافظ البنك المركزي والمصارف العراقية. ليش؟ لانه باع الدولار قبل ما يزيد سعره وخسر الدولة العراقية فلوس. زين، اريد افتهم السياسيين وين هم مطالب الشعب؟ زين، ذولا اللي يتظاهرون بالملايين من شمال العراق الى جنوب العراق، اللي دا يريد رواتب، واللي دا يريد تعيين، واللي دا يريد كهرباء، واللي دا يريد مي، واللي دا يريد شبكة صرف صحي بين قوسين المجاري تكون صحيحة، واللي دا يريد خدمات، واللي دا يريد متابعة إلى ملف الصحة، واللي دا يريد متابعة إلى ملف التربية، واللي دا يريد متابعة إلى ملف الزراعة، شو ما مهتمين بيها. حارث من بغداد وياي، حياك الله. حارث، حارث تسمعني؟ يبدو أن الاتصال ويا الأخ حارث انقطع. أتمنى يا حارث ترجع لنا مرة ثانية حتى نسمع رأيك. أبو أحمد من الرمادي، حياك الله. السلام عليكم ورحمة الله. عليكم السلام والرحمة والإكرام. الله يكرمك أخوي العزيز. حبيب قلبي. سلمك أخوي العزيز. بالنسبة للتظاهرات اللي موجودة حاليا في العراق، نعم، أنا إن شاء الله يعني كرأيي، يعني قناعتي الخاصة، إن شاء الله تفاعلت بها خير أكثر من ثورة تشرين، يعني بداية ثورة تشرين. نعم. وما عقبها. شلون؟ حاليا الناس اتضحت لها الصورة كاملة. نعم. بأنه الميليشيات، وبأنه المجرمين، بأنه القتلة، قتلة الكواتم، بأنه اللي يخطفون، يعني كل الصنوف، يعني العفو، كل المواصفات اللي تتوصف بهم بينت، يعني حضرت حاليا، وهي جماعة مقتدى الصدر اللي هو بدأ بالطائفية بعد بداية الاحتلال. فحاليا الشعب دا أشوف يعني نظرة جدا جدا طيبة بالجماهير اللي جاي تخرج بقوة، جاي تخرج رغم عن أنوف الحكومة، رغم عن أنوف الحاقدين والميليشيات وجماعة مقتدى القدر جلكم الله. فالشعب مصر، يعني دا أشوف الشباب ما شاء الله عليهم شباب مصرين، لكن لا يوجد وقفة نعم. عشائرية من شيوخ العشائر مع الأسف اللي التقوا بأقذر إنسان هو عمار اللعيم، اللي يعني شلون تقول التقوا بهم شباب الديوانية، ما أعرف الكوت، أتذكر المقطع، قالوا لهم لا تلتقون بهذا الشخص، هذا قاتل، هذا مجرم، هذا من السراق اللي جابوا الاحتلال، هذا من الدعاة للقتل والطائفية. لكن رغم هذا الكلام التقوا به وقابلوه وسووا له احتفالية وتجمهر غير طبيعي. لكن اني انصح الشباب بانه لا يخلون اي اعتماد ولا ينظرون للشيوخ، شيوخ العار وشيوخ الذل وشيوخ الدولار، حيش الناس الشيوخ الطيبين ولا شيوخ الدين اللي وصلونا لهذا المستوى. انت لا شو يجوز سمعت المقطع اللي من الميليشيات اللي تهدد قائد عمليات الانبار برفع صور سليماني وصور المجرم سليماني والمجرم مهندس ونقطة عيده ومن هالكلام هذا. هسه وصلني قبل دقائق خبر ينصح الخبر بانه تم استهداف بيت ناصر القنام بعده صواريخ كاتيوشا، صوره وصلتني ومع الخبر. بالنسبة انا ما ادخل عن الموضوع، بالنسبة لتظاهرات بغداد اليوم وتحول جماعة مقتدى القدر، هم موجودين اخوي العزيز، جماعة مقتدى القدر موجودين بكل المحافظات ومسيطرين على المحافظات الجنوبية وسامره وعده مناطق من المحافظات الجنوبية والوسطى، لكن يراد بعد اقوى للشباب، واني اهمهم يعني من هذا المكان، يا شباب العراق الثائر، كونوا ايد واحدة، كونوا صخرة صلبه، يعني لا صخرة للتفتت. يعني احنا اليوم نحتاج يعني تصميم، يعني العفو، يعني شلون نقول نوع وليس عدد، يعني المرات العدد يعني يجيب لك المشاكل، لكن الاصرار يكون بعزيمة وخلق وايمان بالوطن، بالله سبحانه وتعالى ثم بالوطن، هو اللي راح يجيب نتيجة. حكومة ما تجيب نتيجة، الحكومة نعم. هي مع الميليشيات. اخوي العزيز يعني شكرا لك ابو احمد، حياك الله اخوي العزيز. حارث من بغداد رجع لنا، حياك الله يا حارث. حارث يبدو انه فقدنا الاتصال مرة ثانية به. ابو رنا من نينوى، حياك الله. السلام عليكم. عليكم السلام والرحمة والاكرام. اخوي العزيز، عندنا شهيد من 2003. نعم. اللي هو عم زوجتي استشهد بالمطار. نعم. وتوفى وسوى له وشهادة وفاة وهو استشهد شهيد يعني. نعم. بالزنزانة بالمطار. نعم. ايه، وظلت هاي الحقوق مالته لا حد يعني، ما مثل ما تقول يعني لا حقوق لا شيء. نعم. ايه، وسووا له بس شهيد مال يعني مثل ما تقول متوفي يعني، لا راتب شهيد ولا اي شيء، بس انطونا حقوق هيك يعني راتب مثل ما تقول راتب عادي. شنو السبب اللي سجلوه بهذه الطريقة؟ والله هاي السبب انت عارف من ذاك التاريخ، وراح وراجعوا ويقولون الله هو هذا الشغلة انه يعني مو شهيد بس راتب متوفى. نعم. نعم، وصلت رسالتك ابو رنا، شكرا جزيلا لك. ابو راشد من عمان، حياك الله. تحية لك الاخ اسد والمشاهدين المحترمين. طال عمرك، بالنسبة للحكومة العراقية لم تتجه الى صندوق النقد الدولي، وذلك في شروط والتزامات من صندوق النقد الدولي، كذلك على ما طبقت على لبنان ومصر. نعم. أما بالنسبة للحكومة العراقية طال عمرك، في أيام كان البترول في 145 دولار لم توفر لها أي ميزانية طال عمرك، حتى بالانخفاض الدينار العراقي. أما بالنسبة لدولة مصر تقيدت في الالتزامات مع النقد الدولي، ولذلك لرفع البنزين. احنا سؤالنا يعني مو شغله اقتصادية حتى نقول فلوس العراق وين راحت، احنا سؤالنا كان ابو راشد يعني اليوم الشعب العراقي عنده مطالب. الشباب العراقي اللي طالع متظاهر بثورة تشرين عنده مطالب، مطالب انه الغاء المحاصصه، الغاء الفساد، محاسبه الفاسدين، الغاء العملية السياسية، ويجون ناس يحبون العراق وما يتبعون دول الخارج، ويردون كهرباء، يردون مي، يردون توظيف، يردون رواتب، يردون رواتب تقاعديه، مطالب الشعب هي هاي مطالب الشعب، لكن الحكومة ملتهيت لي بالانتخابات، ملتهيت لي بقانون الموازنة، ملتهيت لي بالمحكمه الاتحادية، ملتهيت لي بالفلوس، وعايفه الشعب يعني ضاربه مطالبه بعرض الحائط، ليش؟ السبب طال عمرك هو إرادة الاحتلال الأمريكي، لأن الاحتلال الأمريكي هو تسلط علينا الميليشيات وهو تابع الطرف الإيراني، يعرف أنه يعلم بعلم اليقين أن جميع الميليشيات اللي الآن تحكم في العراق هي تابعة حق إيران، فهي العلاقة بين إيران والولايات المتحدة لتدمير والشعب العراقي. نعم. شكرا جزيلا لك ابو راشد. مهند من بغداد، حياك الله يا مهند. بعد قلبي، السلام عليكم اخوي. عليكم السلام والرحمة والاكرام اخوي العزيز. شلونك، اخبارك؟ هلا بيك اخوي. اخي العزيز، انا دائما اتابع قناة الرافدين، بس بها جانب من نوع من الطائفية يعني. ليش؟ انا اقول لك ليش. يعني قبل شوية ابو احمد من الرماد اتصل قال مقتدى القذر. هسه دعك عن المسميات سيد مقتدى الصدر ولا غيره، هاي عنصرية طائفية تصير حبيبي. ترجعون لنفس المربع يعني؟ بلا زحمة اخويا مهند، انت قلت قناة الرافدين عندها طائفية. انت ما قلت متصل طلع وحكي شوية من بغداد. لا اعطيني مجال، اعطيني مجال بس اوقف. لا انتهى العراق باجمع يا حبيب قلبي. شنو؟ ترجعون لنفس المربع. شنو؟ التلومان الحشد الشعبي السني والشيعي اللي هو خلصنا من داعش، صار رجعتونا لنفس المربع القذر يا حبيبي، ترجعونا لنفس المربع. يا مربع؟ المربع تعرفونه؟ ها يعني انت تقول لي يعني انت بس اعطيني مجال، اعطيني مجال. انت تقول انه احنا نرجع للمربع، اولا هذا الكلام مردود عليك. ثانيا ما سمعتها مني. قبل انا متابعكم صار فترة يعني، بس اعطيني يعني مجال، لا تظل تنطنط لي بالنص. سليماني ومهدي المهندس وكذا، ليش يا حبيبي؟ مو شهداء هذول، مو كتلهم الامريكان؟ والله من دن على ابو سليماني لا ابو الجابه، ليش تزعل؟ والله لن على ابوك لا ابو حتى قناتك يا كاب. شكرا جزيلا. يعني انت زعلان على ايراني؟ زعلان على واحد ايراني؟ بعدين مقتدى الصدر يمثل الشيعة بالعراق؟ لا. انت تقول قناة الرافدين طائفية، اتحداك، اتحداك تطلع لي برنامج يحكي بالطائفية او يقول ذولا فلانشي وذولا فلانشي. بس اذا تريد تدافع لي على ايران فحبيب قلبي ذاك والباب مفتوح وروح يمها. هاشم من صلاح الدين حياك الله. هاشم انقطع الاتصال ويا الاخ هاشم. نرجع ونقول مرت اللخ، الشعب اليوم يريد كهرباء ويريد مي ويريد كهرباء ويريد مي ويريد تعيينات ويريد انهر ويريد الحصة المائية العراقية اللي انباقت واللي قلت والانهر اللي جفت والانهر اللي قصتها ايران عن العراق. يريد شط العرب تقل به الملوحه ويرجع مثل ما كان قبل، يريد النخل العراقي يرجع يعيش مرة ثانية ويرجع العراق المصدر الاول للتمور بالعالم، يريد الصناعة العراقية ترجع، يريد الزراعة العراقية ترجع، يريد الثروة السمكيه والحيوانيه العراقية ترجع، يريد المنتوج العراقي والمحصول العراقي الحكومة تهتم به، يريد كل شيء. الميناء اللي انطى هديه وقصوا الجرف القاري العراقي يرجع. هذا كله اللي دفكر به الشعب، بينما نلقي انه جماعة تفكر لي بفلان وجماعه تفكر لي بعلتان وجماعه تفكر لي بالانتخابات وجماعه تفكر لي بالموازنه الاتحادية وجماعه تفكر لي بالمحكمه الاتحادية وجماعه تجي تفكر لي بايران. يعني يجيني مهند من بغداد ويقول اني ايران وايران وسليمان يرجع لي العراق، شنو رجع سليمان للعراق؟ شنو اللي قدمه سليماني للعراق غير الدمار والخراب والقتل والأذية؟ أم أزهار من بغداد حياك الله. السلام عليكم. عليكم السلام والرحمة والإكرام. حييك وحيي هاي القناة العراقية العظيمة وعامليها. حياك الله. أما بالنسبة لهذا اللي هسه عوفي أم أزهار، عوفي هذا رأيي. لا هذا إيراني أصيل، وأكو هواية تبعية ذيول إيران هواية ترى هنا بالعراق انتشروا هواية من يحبون سليماني ويحبون إيران الذليلة الحقيرة. أما العراق طول ما هذول الحقراء الموجودين اللي هم ذيول إيران اللي دي يحكمون العراق ما ترهم منا انتخابات موجود عصابات مقتدى الصدر وعصابات الهادي العامري وعصابات الخزعلي وذيول ايران من هذا اللي خابر وجماعته. ما يصير العراق كله يصير انتخابات مزيفة، ترجع مثل الانتخابات اللي هسه كان انتخبوا قبل 4 سنوات، ويرجعون نفسهم السياسيين ونفسهم اللي كاتلين روحهم على الحكم، من ضمنها مقتدى الصدر كاتل نفسه يريد يصير رئيس الوزراء. خلي يفرحون جماعته. اهل العمايم طول ما اهل العمايم موجودين بالعراق، العراق ما راح يصير له چاره، من السيستاني الى الصدر الى الحكيم الى هالذيول اللي اجت لنا من ايران العامري الى كل اللي حكموا البلد. هذول مو جايين يحكمون البلد ولا حبا بالبلد، هم جايين ذيول لايران لمصلحة ايران، ما يحكمون للعراق وانما يحكمون لمصلحة ايران. ولهذا شوف هسه تجارتنا ايرانية، خضرتنا ايرانية، فاكهتنا ايرانية، دين العراق هو كله كان هو اللي يصدر، هسه احنا نستورد، وهكذا ارادوا ان يدمرون العراق بطريقة واخرى ودمروه. والخطه الايرانية الامريكية الاسرائيلية هي اللي تقودهم الى هذا الطريق. وان شاء الله وان شاء الله باذن الله وباذن الله نستولي على هالذيول الموجودة هنا ويرجعون جحرا الى بلادهم، هم لايران واصدقاء ايران، كل الدول العربية اللي هي ضد العراق. شكرا جزيلا لك ام ازهار. هاشم من صلاح الدين رجع لنا مرة ثانية، حياك الله يا هاشم. السلام عليكم. عليكم السلام والرحمة والاكرام. شلون اخوي العزيز؟ هلا بيك اخوي. وياك هاشم من صلاح الدين. والنعم منك. وين حالك؟ شلون اخوي العزيز؟ هلا بيك اخوي، تفضل. موضوعنا موضوع المعتقلين وهذا موضوع الحلقة لو موضوعك؟ لا، موضوع المعتقلين. تفضل قول. عندنا معتقلين من 2014 ما نعرف عن كل مصيرهم، ميتين طيبين. نعم. نعم. كم واحد؟ بس إذا تقدر أخ هاشم نصي لي صوت التلفزيون، اسمعني من التليفون أفضل. طبعا وياك عندنا معتقلين من صلاح الدين من 2014 150 واحد ما نعرف عنهم طيبين ميتين، ما ندري وين عنهم كل شيء. نعم. ايه. من وين اخذوهم؟ من جلام الدور. من الدور. نعم. أخ هاشم يعني إذا تقدر اسمعني من التليفون ونصي لي التلفزيون أفضل. ماشي نصيته. نعم. أخذوهم من الدور. اي والله ما سألتوا عليهم؟ اي سألنا دورنا ماكو، ما نعرف عليهم ميتين، يا بيقولون ميتين، طيبين يا بيقولون طيبين، حتى واحد جاء شو اسم صورة حاج شو صورة شيء. نعم. اي والله. نعم، شكرا جزيلا لك اخ هاشم، وصلت الرسالة. يعني واحدة من المشاكل اللي يعاني منها الشعب العراقي انه عندهم معتقلين، يقول اكثر من 150 واحد اخذوهم من قضاء الدور، ما نعرف اي شيء عليهم من 2014 لليوم، صار لهم 6 سنوات. واجب الحكومة العراقية انه اذا اعتقلت شخص تبلغ اهله ابنهم وين، بس هم ما دا يسوون هذا الشيء. كروان البرزاني من اربيل، حياك الله. كروان، يبدو ان انقطاع الاتصال يا الاخ كروان، اتمنى ترجع لنا اخوي العزيز. صباح من بغداد، حياك الله. السلام عليكم اخ اسال، نرحب بكم بقناتكم الكريمة اللي حاليا يعني قناة الشعب كلها هي، ولا يهمك هذا المهند اللي هسه اتصل، يعني مبين عليه هذا ذيل من الذيول اللي يدافعون عن. لا يا اخوي، هذا رايه وهو حر بي، يعني اقدر اجبره على رايي، هو رايه بهذه الصورة، بس ما يرضى يتناقش. من طرحه مربع الاول وغيره، هو منو كان بالمربع الاول غير الارهابية مثل جيش المهدي وغيرهم، سرايا الظلام والعصائب وغيرهم، هم ذول اهل المربع الاول. اما منو حرر الموصل والانبار؟ حرروها العشائر اهلها وحرروها الجيش، يعني احنا ما نقول يعني غير العشائر والجيش. اما الحشد غير مرغوب به بكل العراق، والدليل هاي احداث الناصريه والحبوب سوت ميليشيات جيش المهدي وغيرها والسرايا السلام سوت بهمنا بالناصريه. احنا نتالم على دماء الشهداء اللي جاي تزهق على يد مقتدى واتباع مقتدى، يعني اهل الجنوب مين واحنا مين وبغداد مين، كلنا احنا عراقيين، فدماء الشهداء غالية علينا. اخ صباح، يعني هو يقول لك احنا حررنا المدن، يعني بس اريد اسال سؤال، تحرير المدن بهالصوره هاي، استخدام طريقه الارض المحروقه وتدمير البنية التحتية بنسبة 90% بنينوى و80% بالانبار و90% ما ادري وين، ومدن انبادت عن بكره ابيها، والله شنو بحجة التحرير؟ ما بقت لا حائط ولا حتى المأذنه حدباء طارت. اللي دمر مناطق السنة هو ارهاب داعش والحشد الشعبي، هذا اللي معروف عنه، وهذا القصف العشوائي اللي قام به سليماني وابو مهدي مهندس اللي صفهم شهداء، وهم احد اللي الناس اللي دمروا هاي المناطق، صلاح الدين والموصل. روح شوف الموصل الجانب الايسر، شوف شو حاله، شنو ركام كله، حتى اهله ما حد يقدر يعيش به ولا يقدر ينسكن، منطقة منكوبه هي وبيجي والصينيه واجزاء من الانبار ودياله اللي هجروها. منو هجرها الدياله؟ جرف الصخر منو هجرهم غير الحشد الشعبي اللي يسمونه حشد شعبي وهو حشد ولائي. احنا ما نقصد كل اهلنا بالجنوب هم مؤيدين الحشد، بالعكس، والدليل على هسه الخطف والاغتيالات ويعني قمع المتظاهرين هو كله من ايد الحشد، فالناس طلعت هسه ضد الحشد وضد هاي الحكومة، وعرفنا احنا مقتدى الصدر هو جزء من الحكومة، والشارع الشيعي اللي هم خلونا نحكي شيعه سنة اكراد، الشارع الشيعي الان اكتشف ان مقتدى الصدر هو جزء من عملية سياسية بائسه وجاي يدافع عن الفاسدين والقتله، لان بزوال هذول المجرمين والقتله والفاسدين والاحزاب الرئيسية اللي جاي تحكم البلد من 2003 ولحد الان، مقتدى ما راح يظل له وجود. هو عايش على رفات السرقات مال وزرائه والبرلمانيين، ايش قد جاي يسرقوا له سنويا وشهريا ويجيبوا له. مقتدى الصدر لو مو مستفاد ماديا ما يصد المتظاهرين، لان المتظاهرين منهم هم كلهم الشباب والعوائل البسيطة اللي عايشه على قوت يومها، لا اكو وظائف، لا اكو مصانع بنوها في سبيل يشتغلون بيها يد عامله، حتى اليد العاملة قام يجيبون اجانب صينيين وبنغلاديش وافغان يشتغلون بالبصرة. ليش؟ وشباب البصرة ليش؟ شباب البصرة ليش ما هم يشتغلون بالميناء وبالهاي التنقيب عن النفط ومنشآت الحيوية مال تصفية النفط وغيرها؟ يعني ليش اهل البصرة ما يشتغلون يجيبون يد عامله اجانب؟ فالناس جاي تتظاهر من وراء الضيم مال الحكومة، ومقتدى الصدر صار حائط صد بالضد من المتظاهرين. ليش هيك تقمع المتظاهرين والخيام كلها تحرقها وتتوعد بيهم؟ وهذا عندنا اكثر من دليل، المقاطع الفيديو قاده الميليشيات في سرايا السلام هددهم علني، القبعات الزرق وغيرها، وقادة ميليشيات من سرايا السلام هددهم المتظاهرين بالناصريه، وحتى بالتلفزيون هددوهم. يعني فمقتدى الصدر هو صار جزء من عملية سياسية. يعني فمقتدى الصدر لا يحسب نفسه مرجع، احنا من جاي نحكي ما جاي نقول السيد آية الله العظمى، مقتدى الصدر رجل سياسي دخل بالعملية السياسية وعنده صدريين داخلين بالعملية السياسية، فصار واجبه، والظاهر ماخذ الضوء الاخضر من ايران اسيادهم في سبيل قمع هاي الاصوات الحرة في الناصريه وبالبصره وبالنجف وبكربلاء وببغداد. فمقتدى الصدر شخص بيده متلطخه في دماء المسلمين سواء سنة او شيعه من 2003 ولحد الان. لا يخلونا نحكي بالطائفيه مال المربع الاول مالتهم من كانت الخطف على الهوية، اي شخص اسمه عمر او عثمان او ابو بكر كانوا يقتلونه في بغداد. هم منهم هم نفسهم جيش المهدي، كل مناطق بغداد الشعب والشعله وغيرها، هاي المناطق وحي العامل والخطف على الهوية كان منو كان ينفذه؟ هو مقتدى الصدر ينفذه واتباعه. هذا المربع الاول الطائفي اللي احنا ضده، ضد ارهاب الميليشيات الولائيه وضد ارهاب داعش. نعم، شكرا جزيلا لك اخ صباح. مشاهدينا الكرام، برنامج صوتكم متواصل وياكم بس بفاصل قصير، ابقوا ويانا. وين الوعي؟ 6 5 4 3 2 1. يلا وين الوعي؟ شبابك التليفون. وين الوعي؟ وين الوعي يا ابنائي؟ حياكم الله من جديد مشاهدينا الكرام بحلقة صوتكم. عندنا اتصال ابو عبد الله من بغداد، حياك الله يا ابو عبد الله. ابو عبد الله انقطع الاتصال ويا ابو عبد الله. محمد من السويد، حياك الله اخويا. مساء الخير استاذنا العزيز، حياك. مساء الانوار استاذ محمد. الله يكرمك. اخوك محمد الزيدي، عضو اتحاد الاعلاميين العرب في الاتحاد الاوروبي. حياك الله اخوي. الله يكرمك، شكرا لك. انت رجل صحفي تعد من السلطة الرابعة، لك كل التقدير والاحترام على الحرفية وعلى برود هذه الاعصاب عندما تواجه بعض الجهلة والاميين. واجبنا اخوي. اللي يرتدون نظارات الحصان ولا يفقهون شيئا، لا في العلوم العسكرية ولا في العلوم السياسية. ما يتعلق بالشخصيات التي برزت إلى سلطة العراق أو للساحة السياسية بعد عام 2003 خيرهم كان يبيع سبح ولا يصرف الدولار بالدرابين ولا ما ادري شو يسوي، والان يعني هسه باقي الدولار العراقي، حتى اولادهم عندهم قصور وصلت. مو دا اقول لك هسه باقي الدولار العراقي. عفوا عيد لي الكلام. اقول لك هسه هو كان يصرف الدولار بالازقه والدرابين، هسه باقي الدولار العراقي. هو مو سرق الدولار العراقي، هو سرق مستقبل بلد، وبنفس الوقت الزواج المتعة اللي بين ايران وامريكا دفع فاتورته دماء العراقيين الشباب الابرياء، بحيث ينعزل العراق من المعادلة الاقليمية. اتفقت ايران مع امريكا، امريكا لها باطن الارض وايران لها فوق الارض. هذا انتهى الموضوع، لكن المشكلة الشعب العراقي مدى يفهم السيناريو. يعني احنا شكو واحد عنده عمامه نصفق له، يا اخي انزع نظارات الحصان وانظر الى مستقبل اخوك، اخوك بالمخيمات. ليش هذا المخيم؟ يعني فلسطين ما صار بها مخيمات مثل العراق، فلسطين ما جرت عليها على امد التاريخ مثل ما جرى على العراق. هذا شو يسمونه هذا؟ يعني انت تصفق لشخص ده يقتل اخوك؟ كيف انت حاط لك نجمه على كتفك وبندقيتك بيدك وتسب وتشتم بالمراة العراقية اذا بيدها معاملة وتعترض عليها؟ هو الكلام كثير، لكن انا اريد اوصل رسالة: يا ابناء العراق، لا يخدمكم الا الرجل الوطني اللي يفهم لغة المستقبل. يعني اليوم السيد الكاظمي حتى لو عنده خطوات مستقبلية، الافنديه يروحون لايران ياخذون المشورة من هناك ويعترضون له، وكل الاحزاب تمتلك السلاح وتمتلك القوة، مقابل شنو؟ لا ينهض العراق من الجانب الوطني. هذه طامة كبرى. يعني إلى متى احنا نبقى تحت مطرقة إيران وأمريكا؟ نعم. هذه نقطة. نقطة ثانية، خليني أرجع شوية للتاريخ إلى حكم نور السعيد. نور السعيد تهموه أنه عميل لبريطانيا. نعم. إيش جاوبهم؟ قال لهم أنا لست عميلا لبريطانيا، أنا دبلوماسي وثعلب الشرق لقبت. ليش؟ أنا من حطيت إيدي ببريطانيا سويت بروتوكول حماية العراق من إيران وتركيا آنذاك، لأنه العراق ما يمتلك تلك القوة أو المعادلة اللي تجعلني في جغرافية الأرض أقدر أنهض بالعراق. هذول ياكلوني. شوف على أمد التاريخ، إذا ردنا نرجع للتاريخ إلى زمن هولاكو وإلى يومنا هذا، الفرس عمرهم ما ينسون وضع العراق، ولا حتى هم لهم فضل على الأمة العربية. اليمن، سوريا، لبنان، العراق. إذا إيران هي تشكل خطر أكثر من إسرائيل على الدول العربية في شرق الخارطة العربية. طيب احنا لما نشوف هذه المصطلحات ومن خلال قراءاتنا على أمد التاريخ، طيب الجيل اللي جاي اليوم ما هو قادر يتعلم صح. يعني حتى على التعليم ضايقونه، حتى المفكر العراقي يجب أن ينقتل. شكو شخص يريد ينهض بالبلد. طيب. ينقتل. يعني على سبيل المثال أحد الأخوة المتصلين لو كان عنده اختلاف في الرأي أنا بتفق معه، لكن أنت تمدح بالسيد مقتدى الصدر. يا أخي السيد مقتدى الصدر لا يمتلك شهادة في العلوم السياسية ولا في العلوم العسكرية، هو رجل مواطن عراقي. في الأمس القريب كان وطنيا، واليوم أصبح غير وطنيا. ما افتهمنا هذا الرجل على يا حبل ده يلعب، مرة يقتل أبناء شعبه، مرة يطلع بيهم بخيمة في ساحة التحرير. ما افتهمنا شنو السيناريو اللي ده يمشي عليه. نعم. وصلت. واخ محمد انا اعتذر منك، يعني وصلت الرسالة كاملة، لكن عندي اتصالات وعندي وقت لازم التزم به. شكرا جزيلا لك لانضمامك لنا. ابو علي من بغداد، حياك الله. ابو علي انقطع الاتصال ويا ابو علي. ابو احمد من العمارة، حياك الله يا ابو احمد. ابو احمد تسمعني؟ كذلك انقطاع الاتصال ويا اخونا ابو احمد، كنا نتمنى نسمع رايهم. مشاهدينا الكرام، يعني مشاكل العراق كثيرة. واحدة من مشاكل العراق اليوم اكو ثورة، اليوم اكو ناس متظاهره، اليوم اكو ثورة نطت شهداء، اكو دماء سالت على ارض العراق نتيجة مطالب حقه. لا حد يجيني ويقول لي مطالب الثوار مو حقه، لا حد يجيني يقول لي محاسبه الفاسدين غلط، الغاء المحاصصه الطائفية غلط، لانه احنا ما عرفنا المحاصصه الا ما بعد ما دخلوا لنا الاحتلال. ودبابات الاحتلال بمساعدة الإيرانيين وأتباعهم بالعراق. أبو عبد الله من بغداد، حياك الله. أبو عبد الله. انقطع الاتصال يا أخونا أبو عبد الله. فمشاكل العراق كثيرة، يعني مطالب العراقيين كثيرة. مطالب العراقيين اليوم صناعة، زراعة، تربية، صحة، تعليم، مدارس، مجاري، مي، كهرباء، نفط، تكرير نفط، استغلال الغاز، فساد الاتصالات يقل، فساد العقود التراخيص النفطية تنتهي، رهن النفط العراقي إلى دول الجوار ينتهي، ديون العراق اللي تكاثرت عليه نتيجة السياسات الخاطئة من الأحزاب والمعممين والفاسدين ورؤساء الكتل وتاج الراس، هي اللي خلت اليوم ابن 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 ابنك اللي راح ينولد بعد 200 سنة يدفع ديون ذولا اللي جو يحكمون من 2003 لليوم. رسائل الواتساب اللي وصلتنا: السلام عليكم استاذ، افل الجواب على سؤالك، لأن الميليشيات الموالية لإيران تعرف أن الشعارات التي تتردد ترعبهم، لهذا يعرفون أن نهايتهم قريبة جدا، وهم لا يعرفون سوى لغة القتل، لكنهم واهمون لأن كلما قاموا بمهاجمة الساحات وقاموا بالقتل فهذا لا يزيد الثورة إلا عزيمة وإصرار لإسقاط النظام وكنس الأحزاب المجرمة، وهذا سيتحقق مهما طال الزمن. أخوكم محمد من العراق. أستاذ أفل، أحسنت الرد على هذا الذيل الإيراني، تحياتي لك ولقناة الرافدين. العفو أخوي العزيز. السلام عليكم، أبو حاتم من الموصل، تحية طيبة لك أستاذ أفل وللجميع ولقناة الرافدين. العراق ابتلي بالاحتلال والمجرمين سراق ساسة الخضراء، أحفاد كسرى ورستم والخميني، هؤلاء أصحاب العملية الديمقراطية صنع الاحتلال الأمريكي، جاءوا للعراق للانتقام من العراق وشعبه، للأحقاد الدفينة للعرب والمسلمين والعراق خاصة عبر التاريخ، وهؤلاء المحسوبين حكومة لإدارة العراق مسيرين للانتقام من قبل إيران وأمريكا، وتعاون مطلق بين الميليشيات والأحزاب والأجهزة الأمنية لقمع الاحتجاجات الشعبية والتظاهر وقتل أكبر عدد من المتظاهرين، والشعب العراقي متهاون مع الوضع، والعلماء ورجال الدين وشيوخ العشائر متخلين عن دورهم تجاه ما يحدث في العراق، وعلى الشعب الاتكال على الله وأن ينهض وينهي ما يجري في العراق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم قناة الرافدين الشريفة. أستاذ أفل، هؤلاء الذين يتكلمون ويمدحون سليماني والميليشيات هم يقتلون ويسرقون ودماء العراقيين في رقابهم، الله يهجم بيت كل من خرب بيت وخرب هذا البلد. وشكرا. فاتن من ألمانيا. مشاهدينا الكرام، ثورة تشرين صار لها سنة وأكثر. طلعت ثورة تشرين لمطالب بسيطة، شوية شوية كانت هي اعتصامات وكانت تظاهرات، طلاب بساحة التحرير، بساحة الحبوبي، بساحة الساعة، دا يتظاهرون على مطالب معينة، مهندسين أمام شركة في البصرة للعقود، أساتذة أمام وزارة التعليم العالي حتى يتثبتون على الملاك الدائم، معلمين أمام نقابة المعلمين حتى يحصلون رواتبهم، أطباء وصيادلة أمام وزارة الصحة حتى يشوفون وضعهم ويصححون وضعهم القانوني، لأنه وضعهم القانوني اليوم الموظفين العراقيين أغلبهم ما يحق له تقاعد بعد فترة من الزمن، لأنه هو عقد، هو مو عن الملاك الدائم. هشام من سامراء ويانا، حياك الله. السلام عليكم. حياك الله اخويا. شلونك اخوي العزيز؟ حياك الله اخويا. الله يسلمك. موضوع ابن مساجين من سامراء. نعم. ايه ما نعرف عنهم كل شيء. النزوح. ايش قد صار لهم؟ من 2014. نعم. انا اعرف عليهم كل شيء، اخواني بيهم. نعم نعم. تمام، وصلت الرسالة اخو هشام. يعني قضيتك هي نفس قضية الاخ هاشم من صلاح الدين اللي قال معتقلين ما نعرف عنهم اي شيء من قضاء الدور. من عام 2014 الى اليوم. هاشم وهشام اثنيناتهم دا يحجون بنفس القضيه، قضية المعتقلين هي جرح نازف عند العوائل العراقية من شمال العراق الى جنوبه. السجون العراقية مكتظه بالمعتقلين وما حد يعرف عنهم شيء. لا يعرفون عن ولدهم، حتى اللي يعرف ابنه بيا سجن موجود ما يعرف ابنه شلون عايش جوا السجن، وهي اكبر جريمة بحق الانسانية، لانه حسب القانون وحسب الدستور يعني عقوبه الحبس لا تعني عقوبه الحرمان من الحياة. مو معنى انه تحرمه من اهله وناسه، مو معنى انه تحرمه من انه يعيش فوق ما انت حرمته وقيدته من حريته. ابو عمر من الفلوجه، حياك الله. ابو عمر يبدو انه الاخ ابو عمر ما دا يسمعني. شكرا جزيلا لكم، نتمنى انه تظلون متواصلين ويانا بالاتصالات في كل حلقات برنامج صوتكم. رسالة أخرى وصلتني تقول نشكركم على مساندتكم للناصرية، والبارحة تم اقتحام بيت الناشط حسان الهلالي للمرة الثانية. السلام عليكم، تحية لقناة الرافدين ولك أستاذي. كنت في منتهى الهدوء والثقة بالنفس وتعاملت مع هذا بكل معرفة وبرود أعصاب، لأنك على حق والحق معك إن شاء الله ومع العراقيين، ولن نرضخ لأي ذيل إيراني. إخواني الأعزاء، اليوم مثل ما قلنا الشعب العراقي عنده مشاكل كثيرة. الحكومة العراقية من جدتي أصلا هي مبنية على خطأ. الحكومة العراقية هاي أو ما يسمون نفسهم حكومة، هم سلطة، هم مو حكومة، لأن هم لو حكومة كان فكروا بالناس وكان فكروا بالشعب وكان فكروا بمصالح الشعب وكان فكروا برواتبهم وبوظائفهم وكان فكروا بمستقبلهم وكان فكروا بابنك وبابني وباكر عقبه شلون راح تكون حياتهم. بس هم اللي ما فكروا به انه ابن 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 ابنك ايش قد راح يدفع ديونهم نتيجة اخطائهم. نلتقيكم على خير ان شاء الله بحلقة جديدة ببرنامج صوتكم بنفس الموعد ان شاء الله باكر. في امان الله.